दावत दे रहा हूँ। लौधरा से जनाब कारी गुलाम मुस्तफ़ा महमानी साहब तो वो स्टेज पर तशरीफ लाएँ और तिलावत कलाम पाक। मैं अपने अजीज़म बिरादरम मौलाना कारी मोहम्मद यूसुफ नक्शबंदी साहब से गुजारिश करूँगा तो मेरे कुर्ब में आ जाएँ और मेरे मुआविन के तौर पर स्टेज सेक्रेटरी का प्राइवेट भी समझ जाएंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا.
أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله